قالت له ال sac اللي جيتي به النهار الاول ها هو. وشوية كتشوف الفلوس بدات كتشاير من البالكون، وهي تقول له اشنا هو هذا الشيء؟ كانت جرات عليه، يعني هاد اختنا هادي جرات رمات راجلها في الزنقة وجبدات له ال sac، جمعات له ال sac ديالو وقالت له خرج عليا. ولكن ال sac طلع فيه الفلوس. قالت لي منين جاتك هاد الفلوس؟ قال لي راه ربحت في اللوطو. قال لي راك باغي ندير لك مفاجاة هذا النهار، ولكن انت مسخوطه رزقك. قالت له كنتي باغي دير لي مفاجاة كيفاش؟ ولكن انا راه تسرعت وكذا وهادي وكذا. شوية بدات كتهضر معاه، بغات ترجع في الهضرة ديالها حيت شافت. قالت له انا نازله، انا نازله عندك. هي غتنزل عنده الاخوان، غتنزل باش دير متابعه، غتنزل باش دير متابعه. ديروا متابعه الدراري، ديروا partage، ديروا commentaire زوين. خرجات عنده قالت له اسمح لي راك كنت معصبة وهادي وطاطا وطاطا، اخر مرة نبدا نتعامل معاك. قال لها شوف انت ديما كتقول لي داري ما داري، ها هي خليتها لك، يلا انت مسخوطه رزقك، ما كتعرفيش تحافظي على النعمة اللي انت فيها. المهم خونا مشى وبغى يعطيها اتساع، صافي بغى يخوي. حتى شوية بدات تقول ليه صافي راه الدار هذه خذها انت غنكتبها لك. قال لها حيت شتي دابا الفلوس وكذا وهذه وهذه، انت راكي واحد الانسانة طماعه وما عمرك غادي ديري لاباس وما عمر شي واحد غيجلس معاك. يعني شوف كيفاش بدات تتحايل عليه من بعد ما رماتو في الزنقة ورمات له ال sac ديال الحوايج ديالو، وداك ال sac طلع فيه الفلوس الاخوان. شوفوا كيفاش داير هذا الشيء هذا. المهم قال لها انا راه اصلا déjà راني ما باغيكش وكذا وانت كتكثري الماكياج. المهم داز اليوم الموالي الاخوان، اليوم الموالي مشات عند الطبيبة باش تقول لها خصني ضروري ديري لي المستحيل باش تعطيني شي تحليله ديالي باللي راني حامله، باللي خصك ضروري، يعني ضروري خصك تقولي لي باللي راني حامله. يعني بغات تاخذ تقرير مزور الاخوان باللي هي حامله باش راجلها ما يطلقهاش اللي رابح في اللوطو. شوف معايا لا بلان باغا دير هاد مسخوطات الوالدين، باغا تحمل باي وسيلة، تقرير مزور كذا. مشات للسبيطار باش تاخذو باش تثبت باللي باش تتابعوا على دوك الفلوس ديالو. وهذه راه وقعت الاخوان، وقعت في كولومبيا هاد القضية دي ديال واحد خونا ربح شي مليون في اللوطو، وباللي طلق مرته، ومنين بغى يطلقها مشات هي بالزربه جرات جابت شي تقرير طبي باللي راه حامله وكذا وهادي، ووقف داك الطلاق وما طلقوش. هادشي اللي بغات دير هاد ختنا هادي. شوفوا ما هي العبرة غتاخذوا في الاخر. هي دابا شوف بدات تبكي على ديك الفرمليه وكذا، قالت لها انا غادي نعاونك، قالت لها انا غادي نعاونك ولكن خليني نهضر لك مع الطبيب. مشات الممرضة كتهضر مع الطبيب وبغات دير ال haut-parleur باش تسمعها شنو كتقول. قالت لها لا ما يمكن لكش تسمعي الهضرة ديالي انا والطبيب. يعني شوف كيفاش هاد خيتي هادي مسخوطه رزقها، وتخلي الممرضة تعيط للطبيب تشوف لك هاد القضية هادي كيفاش غتخرج. واخا راه مستحيل يعطيوك تقرير مزور باش تتابعي الفلوس. المهم جا عندها خينا هذا راجلها حتى هوايا، حيت قالت له راني حامله ما حامله، وجا سبقها للسبيطار. هو مشى سبقها حيت عارفه غادي دعاتو وكذا غتاخذ له الفلوس وتاخذ له الروينه. المهم راهي بدات كتبوحط على الطبيبة وبدات تتبوحط على الفرمليه باش ما تبينش باللي راه هي جاية على واحد التقرير اللي مزور وكذا. زعما العيالات ما يقدر عليهم اللي خالقهم. شوفوا كيفاش بغات تنصب على راجلها وباش دير راسها حامله باش ما يرميهاش للزنقه، حيت هو رابح مليون دولار في اللوطو. يعني هو بغى يمشي يعيش حياته وبغى يطلقها حيت هي كان عايش معاها في دارها، وبغات دير اي وسيلة باش تبين باللي راها حامله، يعني حتى ولو كان داك الشيء تقرير طبي مزور. المهم ما بغاتش تفارق عليه، ضروري خصها تستافد من ديك الغنيمة اللي ربح. شوف معايا انت دابا، هاي دابا خصها تخرج ليها، ومشات خرجت التقرير الطبي وعطاتو للزوج ديالها، قالت له ها هو التقرير الطبي ديال مرتك راها حامله وكذا وكذا. يعني شوف كيفاش داير الديكور الاخوان. هادشي كامل دارتو باش تبين باللي راها حامله وهي ما حاملاش، باش ما يرميهاش للزنقه حيت هو رابح في اللوطو. يلا شوف معايا الديكور كيفاش داير. ها انت والله حتى العادة والدراري، بارطاجوا المتابعة الدراري باش نبقى نزيد لكم من هاد القصص التي فيها عبر. يعني هاد الزوجة هادي طماعه، يعني ماشي مزوجه بهاد الراجل هذا حيت على ود الجمال ديالو على ود خدمته، لا مزوجه به وحيت لقاتو باللي ربح في اللوطو بغات تستولي له على الاموال ديالو وتمشي تعيش حياتها وتعيش كذا وتعيش. شوفوا كيفاش داير. ولكن راه الفرمليه راه كتبات في ديك التقرير، كتبات فيه واحد اللعيبة وبينات على ان داك التقرير راه غير مزور. يعني الفرمليه راه حابكه حتى هي، راه قالت له هذا التقرير هذا، يعني هذا التقرير هذا راه مزور، راه ماشي حقيقي. شو اخرى كيف وجهها كيفاش تبدل، وجهها تبدل. قال لها انت تضحكي عليا انا جيتي عند الفرمليه كذا باش كذا هذه، وطلعت باللي هذه راه كتعرفوا، هاد الفرمليه هذه طلعت باللي كتعرف راه الزوج ديالها، كتعرفوا باللي راها الام ديالو. هاد الفرمليه طلعت هي الام ديالو. يلا حتى هاد الزواج ديال النصارى كيداير، علاش هي ما كانتش عارفه باللي هادي راه امو ولا؟